يواصل الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك استعداداته للمواجهة القوية القادمة أمام بيراميدز في بطولة الدوري المصري الممتاز، وكانت آخر مباراة خاضها الزمالك في الدوري أمام سموحة في الجولة ال18، والتي انتهت بفوز الزمالك ب3 أهداف مقابل هدف. وسيلتقي الزمالك مع بيراميدز ضمن منافسات الجولة العشرين لبطولة الدوري العام المصري يوم الجمعة المقبل 3 مارس في 7 مساء بتوقيت القاهرة، 8 بتوقيت السعودية وقطر، على استاد الدفاع الجوي، وستذاع المباراة عبر قناة أون تايم سبورت. ويدخل نادي الزمالك المباراة في المركز الخامس في ترتيب جدول المسابقة برصيد 32 نقطة، بينما يتواجد نادي بيراميدز في المركز الثاني برصيد 38 نقطة. وكانت آخر مباراة جمعت بين الفريقين في نصف نهائي كأس مصر، وانتهت بفوز بيراميدز على الزمالك بركلات الترجيح بعد انتهاء المباراة بالتعادل الإيجابي 1-1. ويتبقى لنادي الزمالك مباراة مؤجلة من الجولة ال19 أمام سيراميكا كليوباترا بسبب مشاركة الفريق في دوري أبطال أفريقيا. وأكد مصدر من داخل نادي الزمالك عن جاهزية أحمد فتوح للمباراة القادمة أمام بيراميدز من الناحية الطبية، وتبقى مشاركته وفقا للرؤية الفنية.